اهل الموصل ما لكم حق تحجون على الصيف وعندكم snowy بالموصل. السلام عليكم يابا، اهل الموصل هواي متحولي بيكم، اريد اجي افتر يمكم حتى افتهم شنو السالفه. حبيبي سكنونو، نورت الموصل. فدوى درجة قلبك. الحرارة؟ 50. تعال، راح اسوي لك اياها 25 وراح اذوقك حلاوة بالسميد درجة اولى يمنا. يجي الموطة حلو. مكبوسة وباردة. هذه حلاوة عثمانية، هذا اللوتس، وهذه الفراولة والاوريو وال pistachio، mix حار وبارد. هذه بالفراولة. شوفوا لي كمية الفستق اللي موجوده، حكي بيناتهم اثنيناتهم ما حلوه. نمطرها بال pistachio. راح اسوي لك الطبق المشهور مالتنا اللي هو البوب وافل، لان هذا الطبق الاكثر مبيعا عندنا بالموصل واغلب اهل الموصل جربوه. اهل الموصل، اذا مجربين البوب وافل طونا رايكم. وعندهم الكريب موجود بكل النكهات. بسم الله، خفيف على القلب وعلى المعده. هذا سعره 7000 فقط. 7000. 25 قطعة. شوكت تفتح ببغداد؟ يعني صدق طيب ومكسب ورخيص. اليوم هم نبات بالموصل على مود باكر هم نرجع نجربه ونرجع للبيت. حلت لك الشغله. سكنونو mix.